مرحبا، اليوم راح نحكي على المؤثرات الصوتية السينمائية والأساسيات الخاصة بالمؤثرات الصوتية، وهم راح نحكي أكثر على المؤثرات الصوتية لأكثر استخداما. إذا كنت مهتم بهذا المجال طبعا راح تحتاج تعرف المصطلحات اللي تقودك، طبعا المصطلحات بالإنجليزي اللي تقودك المؤثرات الصوتية اللي ببالك. طيب، شنو هذا الصوت؟ المؤثرات الصوتية تنطي طابع احترافي للفيديو أو الإعلان أو الفيلم اللي تريد تسويه، فإذا كنت تفكر بالإخراج أو صناعة المحتوى لازم تعرف الأساسيات المؤثرات الصوتية وأسمائها باللغة الإنجليزية. بهذا الفيديو راح نحكي عن 3 أمور أساسية بالمؤثرات الصوتية: الفولي ساوند، الثاني الامبيانت ساوند، والثالث الباك جراوند ميوزك. خلينا نحكي على الأول اللي هو الفولي. شنو هو الفولي ساوند؟ هذا الجزء راح يجعل المشهد أكثر واقعية. كل لحظة بيومك حتى اللحظات الصامتة راح يكون بيها صوت، وأكثر شيء مؤثر بهذا الجزء هو الطبيعة والحقيقة اللي الجمهور ما يلاحظوها، مثلا حركة الأقدام، غلق أو فتح الأبواب، قلب الأوراق. هسه خلونا ننتقل إلى الجزء الآخر اللي هو الامبيانت ساوند. الامبيانت ساوند. شنو هو الامبيانت ساوند؟ هو باختصار الضوضاء اللي يصير بالخلفية، مثلا الضوضاء اللي يصير بالترافيك لايت، صوت الأمطار، كل هذه الأصوات تندرج تحت الامبيانت ساوند، وبصناعة الأفلام أيضا اسمها الأتموسفير أو طبيعة الجو المحيط. أتمنى صارت عندكم معلومة عن هذا الجزء. خلونا ننتقل للجزء الثالث اللي هو الباك جراوند ميوزك. هذا الجزء مهم جدا في صناعة المحتوى. باختصار الموسيقى تعكس المشاعر أو طبيعة المشهد أو القصة اللي تريد توصلها، وهم تصنع مشاعر مختلفة في أذهان المتلقي. خلونا نشوف مثال على هذا الجزء. وهذه هي قوة الموسيقى في خلفية الفيديو. هسه خلونا نحكي على موضوع إيجاد المؤثرات الصوتية أو الأجزاء الرئيسية اللي هي الفولي ساوند والامبيانت ساوند والباك جراوند ساوند. موقع الستوري بلوكس واحد من أفضل المواقع الخاصة بالموسيقى والمؤثرات الصوتية والفيديوهات أيضا، ويحتوي على أمور أخرى ممكن تفيدك أنت كصانع محتوى. تعالوا خلونا ناخذ جولة سريعة داخل هذا الموقع. نعم يا أصدقائي، هسه بالنسبة للموقع الستوري بلوكس، هذه واجهة الستوري بلوكس. طبعا الموقع اشتراك سنوي، تقدر تشترك فيه اشتراك سنوي بالإضافة إلى اشتراك الشهري. بالنسبة للموقع بأقسام هواية، يلبي احتياجات هواية. شوف الأقسام مالته. بالنسبة للفيديوز بي فوتج، يعني بدقة عالية توصل إلى 4K، وبي الباك جراوندز، بي تمبليتس، وبي ميوزك، إضافة إلى الساوند افكتس. هذه السوالف اللي تخصنا اليوم، بالإضافة إلى الإيمج والفوتوز والفيكتورز والإلستريشنز. طيب، احنا موضوعنا اليوم اللي هو الساوند افكتس. خلونا نروح على الساوند افكتس. هاي من ناحية الساوند افكتس، طبعا مسهليها بداخل الموقع. ينطيك يقول لك المدة مال ساوند افكت ايش قد. طبعا هاي كل شيء، سواء الميوزك سواء الفيديوز سواء غيرها الاقسام البقية، ينطيك يسهل لك هذه الخانة. طبعا يسهل لك الامور حتى تلقي اللي تريده. بالنسبة للمدة، المود، الكاتيجوريز الى اخره. بالنسبة للموسيقى، اذا تريد تحمل موسيقى الساوند افكت، طبعا الساوند افكت مؤشر عليها هنا SFX. بالنسبة لهاي الساوند افكت نريد نحملها، نجي عليها الداونلود من هنا ونقول لها داونلود، نحملها سواء MP3 او ويف،
ونستخدمها بداخل مشروعنا. مثل ما ذكرنا، إضافة إلى بالنسبة للموقع يقدم لك هواية أمور، من ضمنها الفيديوز، التمبلتس، ممكن تفيدك أنت بمشاريعك الخاصة. ممكن شوف هسه مثل هاي الفوتج تحتاج، طبعا هاي حقوق ما بيها، يعني تقدر تستخدمها أنت لمشاريعك الخاصة، رغم أنه أنت مشترك سنوي أو شهري. طبعا يقدم لك هنا الصيغ هواية، ممكن توصل للحد ال 4K. شوف هسه هاي 4K، اي، وتحمل وتشتغل عادي. هذا كل ما يخص موقع الستوري بلوكس. قلنا هذا الخانة هي تسهل لك حتى تلقي البحث اللي تريده. هذا كان كل شيء فيما يخص الستوري بلوكس. خلونا نرجع للفيديو. هسه خلونا نحكي عن أكثر المؤثرات الصوتية استخداماً. الوشز هي من أكثر الاستخدامات لأي مشروع كان تم تصميم الوشز للحركة السريعة أو البطيئة، مثل مشاهد القتال والانتقالات وتريلرز الأفلام. أكو منها أنواع هواية، مثل الشورت وشز، لونج وشز، وريفيرس الإمباكتس. هذا الجزء يشبه الوشز، بس هذا أعلى وأسرع. نستخدم الإمباكت لما يكون عندنا مشهد تنشن أو شد أو ضغط ويكون واقعي، وهذا القسم يكون شائع جدا بعرض المختصر اللي هو تريلرز للأفلام. هسه نجي على تسميات إذا ردت تبحث عن شيء معين من هذا الجزء: سينماتيك إمباكت، هارد إمباكت، لونج إمباكت، وشورت إمباكت. وهذا كان كل شيء بخصوص هذا الفيديو. إذا استفاديتوا شير للفيديو ويا أصدقائك حتى يستفادون من الموضوع. نشوفكم فيديوهات جاية في امان الله. والأساسيات الخاصة بالمؤثرات الصوتية، وهم راح نحكي هاي بالي لولو دا أصور فأريد هدوء رجاء. لولو مو أريد أصور أني، أريد أصور غير أصور أني. هسه خلونا نحكي عن أكثر المؤثرات الصوتية استخداما. شنو؟ كل لحظة بيومك، حتى اللحظات الصامتة. لا ها بابي، لا ما يصير هيك. أنا مو قلت لك ما تلعب؟ ما نلعب. أصور؟ لولو خلنا أصور. الله عليك.